بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن علم القرآن ما شاء الله علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان ما شاء الله ما شاء الله. نعرة التكبير. الله نور وجهك الرحمن في القرآن. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان رفعها ووضع الميزان سبحان الله صدق الله